ورح نسقسقها هيك سقسقة، ورح ننزل لهالزاوية لهون هيك ونغز ونسقسق. يا عيني يا عيني يا عيني، بدي جمع من كل شيء بقلب هاللقمة. شوفوا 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 هالمنظر. وصفة اليوم سلطة الطون، وهي السلطة فعليا لازم تكون على سفرة رمضان على قد ما غنية ولذيذة. أكيد بدنا الخس، والخس الفرنجي المشكل كتير ظريف فيها، المغسول كتير منيح. رح اقسمه قسمين بس بإيدي بهذا الشكل، بدي حجمهم كبير. ورح أضيف على الخس شوي من الذرة المسلوقة. يا عيني يا عيني على هالوصفة، شي بيشهي. ومخلل الخيار المفروم هيك بهذا الشكل الناعم الظريف، يا عين. بصلة ترنشات كمان تعطيها نكهة كتير ظريفة. بنخلطها تخليطة هيك بهذا الشكل. واكيد المكون الرئيسي هو الطون، والطون عندي انا مصفيه من ميته، رح نزله كمان فوق السلطة. كمان شوي من الزيتون، وهي النقطة اختيارية بس كتير طيبة. وهلا بنحطهم على جنب وبنحضر الصوص اللي بنسقيهم فيها. مايونيز وعصير ليمونة حامضة وعليهم ملح وفلفل اسود، كمان زيت الزيتون. الله. وهلا بنعمل لهم mix. يا عيني يا عيني على الخليط اللي بشهي. وهلا بجيب الصوصة وبنزلها هيك على الخليط تبعي. يا عيني شوفوا لي المنظر اللي بيشهي. واخر شيء بزين كمان مع طبق من المخلل، طبق من ترنشات البصل، طبق من الذرة. يا عيني شوفوا الالوان. ما ننسى الزيتون، وبنميز لها شكلها مع شوية طون هيك بالنص. اخر شيء قطرة صوصة هيك بالنص، وهيك بتكون سلطتي جاهزة. وهلا شوفوا لي هالمنظر اللي بشهي القلب. هلا اذا ضرب المدفع عندكم تعالوا لعندي على الدواء وعلى الحارك. ورح ننزل لهالزاوية لهون هيك ونغز ونسقسق. يا عيني يا عيني يا عيني، بدي جمع من كل شيء بقلب هاللقمة. شوفوا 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 هالمنظر، جد شوفوا لي هاللقمة، شوفوا هالمنظر. هاي رح روح فيها وعلى جواني وعلى الحارك، وإلا بسم الله. دمار، طعمه دمار. ولقمة تانية للتأكد راح ناخدها من بيت النص هيك. يا عيني شوفوا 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 هالمنظر. الله على جواني. عظمة على عظمة. هلا بتمنى لكم صيام مقبول وافطار شهي، وبتمنى تكون عجبتكم الوصفة.